هاو مهبول جديد، صفقوا له يشطح. واخيرا المغرب قدرت تعدل النتيجه. مور ما l'Algérino جاب الجراندي توتو يشطح له في كليب، اليوم ميستر دراغانوف جاب محمد خاساني يشطح له في كليب. ولكن هذا الكليب اعمق مما تتخيل. علاش كاين القهوه؟ زعما خاساني قهوي ولا كيف؟ البارابولات، حبه بريك، 103، او بديت نتوسوس، زعما حنا متخلفين ولا كيفاش؟ شطح. قال لك ChatGPT كلمة شطح تستعمل للسخرية أو التقليل، بمعنى أنه الشخص يلعب دور مهرج أو يتمايل بلا قيمة. عرفتها، جوزوه كعبة. علاش مكتوب طاكسي 48 صغير؟ زعما 48 ولاية ولا كيفاش؟ علاش السيد راه قاعد exact فوق 27 كرسي، نفس العدد تاع الناس اللي طاحوا في ال car تاع الحراش؟ وعلاش غزالي راه لابس الالوان تاع الحراش؟ وعلاش طاح؟ واه، سلامات، راه عاود ناضي يشطح. سيد من الفوق ومن التحت يشطح مع الماشينه تاع القهوه. واه، زعما انا اللي موسوس ولا كاينه منها؟ كليب مدروس.